الان نبداو بمحرك خطوه خطوه دوار ذو مغناطيس دائم. هذا هو الرمز تاعو. صحيت. اذا كيف تعرفي بلي عطى لك محرك خطوه دوار ذو مغناطيس دائم؟ واش نشوفوا الدوار واش نلقاو فيه؟ لازم نلقاو فيه ان و اس. ان قطب الشمالي واس قطب جنوبي. حوريه، كم يوجد قطب هنا مغناطيسي؟ 4. شوفي مليحه حوريه، تاكدي. 1 2. 2. يا جماعه لازمنا نفرقوا ما بين عدد الاقطاب المغناطيسيه ونفرقوا ما بين الازواج. انا واش قلت لكم؟ كم عدد يوجد قطب؟ كاينين زوج، معناتها الشمالي والجنوبي، معناتها زي كاين زوج اقطاب. والبي يا جماعه واش معناتها؟ عدد الازواج. معناتها الان ديما يمشي مع الاس. الان والاس مع بعضهما، هذا الشمالي وهذا الجنوبي مع بعضهم واش يشكلوا؟ زوج. يشكلوا زوج. وقلت لكم يا جماعه كي تنساوها تفكر الاب والام، باباك ويماك مع بعضهم عددهم 2، مي مع بعضهم يشكلوا زوج. اوكي، اذا عدد ازواج الاقطاب الدوار هنا تساوي 1. صحيتو. الان والشكل الثاني موتور با با دوار ذو مغناطيسي دائم، شو كيجي؟ شو الفرق ما بيناتهم؟ هنا يعطي لك دوار مكتوب ان و اس، وهنا الدوار اش فيه؟ مسنن. صحيح. والفرق واضح ولا ماشي واضح؟ واضح. صحيتو. الان يا جماعه نروحوا للمحرك خطوه خطوه دوار ذو مغناطيس دائم. لاحظت باللي الطلبه عندهم مشكل كبير في هذا المحرك. هذا المحرك هو بسيط جدا، عنده قانون وصاي. اما هذا المحرك فيه كا 1 والكا 2 والام والبي. اذا يا جماعه ركزوا معايا مليح. اذا احنا اول سؤال يجينا في موتور با با يقول لك احسب عدد الخطوات. مفتاح التمارين تاع موتور با با كي تحسب خطوات، من بعد تجي اسئله اللي بعدها. عدد الخطوات يا جماعه واش نرمزوا لها؟ نرمزوا لها ان عدد خطوات، بي واش معناتها خطوه، سلاش تي واش معناتها خلال الدوره. كم يجتاز خطوه خلال دوره. القانون تاع هذا المحرك ماذا يساوي؟ يساوي كا 1 في كا 2 في الام في البي. حيث كا 1 يا جماعه دوك نشرحهم بالتفصيل. حيث كا 1 واش هو؟ هو قطبيه الوشيعه. واش معناتها قطبيه الوشيعه؟ الوشيعه كاين عندها تيار يمشي غير في اتجاه واحد، يمشي من في سي سي جي ان دي. اي وشيعه فيها في سي سي وجي ان دي معناتها التيار يمشي في اتجاه واحد. اذا كا واحد هنا واش يساوي؟ يساوي 1. وكاينه وشيعه ثنائيه القطبيه، يا التيار تمشي في الاتجاه الاول من يمين يسار، ولا تقدر تمشي من اليسار لليمين، هنا يسموها ثنائيه القطبيه. والكا واحد تاعها يساوي 2، راح نشوفوها بالتفصيل ان شاء الله. كاينه ثاني حاجه واش هي؟ كا 2. كا 2 يسموه نمط التبديل ولا نمط التشغيل. هل هو تشغيل متناظر؟ معناتها المره الاولى نغذي وشيعه واحده، مره ثانيه لازم نغذي وشيعه واحده، مره ثالثه وشيعه واحده، مره رابعه وشيعه واحده. معناتها في كل مره نغذي نفس عدد الوشائع. هذا نسميه متناظر. لو كان نغذي المره الاولى وشيعه، في النبضه اشاره الساعه الثانيه نغذي زوج وشائع، والنبضه الثالثه تاع اشاره الساعه نغذي وشيعه، والنبضه الرابعه تاع اشاره الساعه نغذي زوج وشائع. هذا يسموه نمط غير متناظر. دوك تفهموه كي نعطيكم الجداول. هذه كاثي نمط تشغيل. الان يا جماعه عدد الاطوار اش معناتها؟ عدد الوشائع. اوكي. والبي كامل تعرفوه اللي هو عدد ازواج الاقطاب المغناطيسيه. اذا هذا هو القانون، عدد الخطوات خلال دوره واحده لموتور با با دواره ذو مقاومه مغناطيسيه، دواره ذو شو مغناطيس دائم. اسمحوا لي، ذو مغناطيس دائم. صحيح. جماعه دوك نشرحوا هذا. اوكي. الان نروحوا النمط الثاني، محرك خطوه خطوه دوار ذو مغناطيس مقاومه مغناطيسيه متغيره. اذا عدد الخطوات قانون بسيط جدا. ان عدد خطوات، ان عدد بي خطوات سلاش تي خلال الدوره. واش يساوي هذا القانون؟ يساوي ام في ان ار. حيث ام واش هي يا جماعه؟ الام واش هي؟ عدد ازواج الوشائع الساكن. الحريه قداه كاينه هنا وشيعه كي تحسبيها؟ قداه كاينه وشيعه؟ كاين 8 هكذا. هنا واش قلت لك؟ اسكو قلت لك عدد الوشائع ولا قلت لك عدد ازواج وشائع الساكن؟ قلت لي عدد الازواج. معناتها اللي متقابلين 1 2 3 4. سهله الان. والان ار يا جماعه، الان ار كاين في الكتب يرمزوا لها ان ار عدد الاسنان روتور، وكاين يحسبوا لها يرمزوا لها دي دونت عدد اسنان الدوار. يا يرمزوا لها ان ار يرمزوا لها دي. صحيح. هنا كذا كاين سنه في الدوار 1 2 3 4 5 6. معناتها عدد الخطوات قداه يدير 4 في ماذا؟ في 6. ونلقاو النتيجه. هذا محرك بسيطه جدا. ومن بعد كي نحلوا التمارين ما فيش حتى اسئله، بسيطه جدا. عدد الازواج الوشائع 4 في 6. صحيتو. واضحه جماعه؟ هكذا راكم تكتبوا الملخص عطيته لكم في الكتاب. من بعدها بعد ما كملنا
عدد الخطوات. قد يجيكم سؤال اخر. ايوه مزاتنا هذه ان ار شيه عدد الاسنان الدوار. احسب سنه 2 3 4 5 6. اوكي الان يا جماعه قالوا لك ما فهمت. تفضلي. قالوا لك ما فهمتش. يا جماعه واش ما فهمتوش؟ قانون شي هو عدد ازواج الوشائع تاع الساكن، وان ار عدد الاسنان تاع الدوار. هذه الام واش هي؟ الوشيعه هذه حمراء مع بعضها تكون وشيعه واحده. ولا طريقه بسيطه باش تحسب الام عدد الازواج. احسب هذه الوشائع تلقاهم 8 اقسمهم على 2 معناتها قد كاين ازواج 4. والان ان ار واش هي؟ عدد الاسنان دور قد فيه سنه جماعه؟ في 6 جماعه لازم تخفوا الفهم تاعكم. راني نعطيكم حوايج مباشر ديريكتومون. عدد الاسنان ها قد كاين سنه 1 2 3 4 5 6. اوكي الان كي ندخلوا في التمارين نبداو نسالوا. هذوك هذا هو ملخص يا جماعه، راهو ملخص. ما تخليش روحك ثقيل في الفهم. هذاك ملخص. ادي فكره على الملخص وتكريه ومن بعدها نبداو نتوغلوا. اوكي هيا حوريه تفضلي. هذيك واحد الشيء باللي عدد الوشائع والاسنان ثابتين. ماهمش ثابتين. كل محرك وعدد الاسنان تاعو. راكم شفتوا في الكتاب يا جماعه. خير عطيتكم كتاب وفي تمارين. معناتها كاين اللي تلقى فيه 6، كاين اللي تلقى فيه 8، كاين اللي تلقى فيه 16 الى اخره. اوكي معناتها هذا كامل متغير. كامل متغيرين هذو اللي شفنا. الان يا جماعه قاعد يجيكم سؤال اخر واش يقول لك؟ احسب خطوه الزاويه. معناتها دوار اذا كان يدير 4 خطوات خلال 360 درجه، خلال خطوه واحده واش راح يدير؟ 360 درجه تقسيم عدد الخطوات تساوي 90 درجه. اذا كي يقول لك احسب خطوه الزاويه قانون بسيط جدا. واش نرمزوا لها؟ الفا. نرمزوا لها الفا. الفا واش معناتها؟ خطوه الزاويه. واش تساوي؟ تساوي 360 درجه. جماعه الدوره قد فيها درجه 360 درجه على عدد الخطوات. اذا كان متبابا يدير 4 خطوات خلال الدوره معناتها 360 على 4 قد تساوي 90 درجه. اذا كان يدير 8 خطوات واش معناتها؟ 360 اقسم على 8 تخرج 45 درجه. هذه تخرج لي بالديجري. نقدر نحسبها بواش؟ بالراديان. الالفا ماذا تساوي؟ تساوي 2 بي دوره فيها 2 بي على عدد الخطوات. نقدر نحسبوها بالراديان. صحيح. هذا احتمال ثاني في الموتور بابا. يجيك سؤال يقول لك احسب عدد الخطوات، من بعد يقول لك احسب خطوه الزاويه، واخيرا واش قاعد يطلب منك؟ يقول لك احسب سرعه المحرك. اذا سرعه المحرك يا جماعه ماذا تساوي؟ الان يرمزوا لها ان. واش تساوي؟ تساوي الاف على ان بي تي. حوريه الاف هذه واش نقصد بها؟ الاف يا جماعه هي التواتر اللي هي التردد. لو كان نسالكم يا جماعه هذه الاف نعوضوها ب 50 هرتز ولا لا؟ جاوبيني يا زهره. اتونسيو زهره. هذه الاف واش معناتها؟ تواتر اشاره الساعه اللي تغذي موتور بابا تاع ان او 5 ولا سي ام او اس. اتونسيو تقول لي 50. واش معناتها زهره في هذه الحاله؟ السرعه ماذا تساوي؟ تساوي تواتر اشاره الساعه التي تغذي طابق التحكم على عدد الخطوات. وهذه تواتر من نجيبوها زهره؟ كي ندير ان او 5 نحسبوا الدور كيما موالفين. كي نلقاو الدور واش نديروا؟ مقلوب تاعو. نديروا المقلوب تاعو ونلقاو ممكن يلقى 10 هرتز، ممكن يلقى 1 هرتز، ممكن يلقى 5 هرتز الى اخره. فحذاري ان تعوضها ب 50 هرتز. وعلى هذه ما تغلطوش. اذا كاين احتمال ثاني يا جماعه. واش قلت لكم؟ شوفوا واش كتبت لكم. سرعه المحرك ماذا تساوي؟ الاف واش تساوي؟ مقلوب الدور. هكذا يصبح الان ماذا يساوي؟ يساوي 1 على ماذا؟ دور تي في عدد الخطوات. اذا دور تي واش هو دور تي تاع اشاره الساعه التي توفر نبضات لطابق التحكم. وما تغلطوش. شوفوا هذه الاف زدت كتبت لكم هنا ملاحظه. يا تجيبها من ان او 5 يا تجيبها من سي ام او اس. تحسبها كما هو في تي اش زي تيلو. من بعد كي تلقى الدور دير له مقلوب تاعو وخرج لي التردد. هذا هو جماعه. هذا هو الملخص العام تاع موتور بابا. الان يا جماعه لو كان نسالكم اسئله على بالي هذا بسيط جدا. لو كان نقول لك احسب عدد خطوات تقول لي يا استاذ ان في ان ار. الان واش هي؟ احسب الوشائع هذو تاع الساكن وقسمهم على 2 تلقاهم 4. وان ار عدد الاسنان وحده. شفتوا النقطه هذه؟ 1 2 3 4 5 6. معناتها هذه 6 وهذه 4. 6 في 4 24. انتهى موتور بابا دوره مقاومه من نص متر. اما هذا موتور بابا على بالي حتى يلقاو فيه اشكاليات. على هذا يا جماعه لازم تكونوا اذان صاغيه وركزوا معايا مليح. هنا نورمالمون اللي تسالوا. ها يا جماعه
اللي راح نركزوا عليه بزاف راح نركزوا على محرك خطوه خطوه دوار ذو مغناطيس دائم. اذا كما راكم تلاحظوا القانون اش قلنا فيه؟ في كا واحد وكا اثنين والام والبي. اوكي نبداو بالكا واحد. ركزوا معايا مليح جماعه، راح نبداو بالكا واحد. اذا استاذ كا واحد واش هو؟ كا هو ثابت القطبيه الوشيعه. هذا قطبيه الوشيعه ممكن يساوي واحد وممكن يساوي اثنين، عنده زوج احتمالات. يساوي واحد اذا كان التيار يمشي في اتجاه واحد، ويساوي اثنين اذا كان التيار يمشي في الاتجاه الاول ولا يقدر يتعكس. اوكي باش نفهموا مليح ركزوا معايا مليح. اذا طريقه استخراج معامل القطبيه كواحد. اذا عندي احتمال اول وعندي احتمال الثاني. اذا ركزوا معايا مليح يا جماعه. حوريه الوشيعه عندها تيار يمشي فيها، ممكن يمشي من اليمين لليسار وممكن يمشي من اليسار لليمين. هذا هو التيار يا جماعه. اوكي لو كان نسالك سؤال، هذه الوشيعه ذو النقطه الوسطيه نخيروا ال واحد. هاي نخيروا ال واحد. التيار هذا عنده اتجاه واحد ولا اتجاهين؟ واحد. على اتجاه واحد باسكو فيه جي ان دي. بما انه فيه جي ان دي معناتها التيار يجي من الفي سي سي ويروح لليسار ويروح جي ان دي. معناتها هنا هل هذه وشيعه احاديه قطبيه ولا ثنائيه قطبيه؟ أحادية قطبية. إذا يا جماعة كي يمد لك بنية داخلية تاع الوشيعة ويمد لك نقطة وسطية، هذه نقطة وسطية تحدد اتجاه التيار، تخليه يمشي في اتجاه واحد من الفي سي سي يروح للجي ان دي. إذا كي يمد لك البنية الداخلية تاع الساكن ويعطيك وشيعة فيها نقطة وسطية، هذه واش نسميوها؟ نسميوها وشيعة ذو نقطة وسطية ولا نسميوها وشيعة أحادية القطبية. لماذا سموها أحادية القطبية؟ لأنه التيار عنده اتجاه واحد. إذا كي يمد لك نقطة وسطية نكتبوا مع بعض، هذه وشيعة ذات نقطة وسطية ولا تسمى وشيعة وشيعة أحادية القطبية. صحيح. إذا وين ما تكونش كاين نقطة وسطية. هنجي كل شيء يا جماعة. أي سؤال راح تسألوا على بالي واش راح تقول لي. اوكي اذا يا جماعه وين تلقاو نقطه لو كان يبدل لك بنيه داخليه تاع الساكن ويمد لك نقطه وسطيه، اذا تقول لي هذه وشيعه نقطه وسطيه ولا تقول لي وشيعه احاديه القطبيه. بما انه التيار كاين اتجاه واحد، الكا واحد يساوي واحد ولا اثنين يا جماعه؟ كا واحد صحيتو. اذا كا واحد يساوي واحد. لماذا؟ لانه كاين اتجاه واحد. اوكي اذا في هذه الحاله واش نقولوا؟ كا واحد يساوي واحد. زميلتكم سالتني سؤال قالت لي استاذ لو كان ما يمدليش البنيه الداخليه تاع الساكن كما هكذا، هنا عطاني بنيه داخليه ولا ما عطانيش؟ هنا ما على بالناش اسكو هذا وشيعه واحده ولا ما بيناتهم نقطه وسط، ما على باليش. اذا في هذه الحاله يا جماعه واش لازم تدرس طابق التضخيم للوشيعه احاديه القطبيه. هذا هو طابق التضخيم يا جماعه. اذا هذا المقحل يعمل في حاله تضخيم. وش وظيفته؟ تضخيم التيار للوشيعه. صحيتي. هذا المقحل امبيان قد عنده اتجاه تيار نتاع المخرج، هل من الفي سي سي الى جي ان دي ولا من جي ان دي للفي سي سي؟ بالمنطق من الفي سي سي. صحيتو. اذا هذه الوشيعه هو ما بينش باللي نقطه وسطيه، بصح تيار هل يمشي في اتجاه واحد ولا اتجاهين؟ اتجاه واحد. جماعه اللي تسال سؤال جماعه، في المقحل التيار امبيان يمشي من واش؟ من الكوليكتور الى ايميتور. واللي يحب يفهم مليح التيار يمشي الاتجاه الاصطلاحي من واش؟ من الفي سي سي وين لازم يروح؟ الجي ان دي. كم يوجد اتجاه للتيار في هذه الحاله؟ اتجاه واحد. اذا في هذه الحاله واش نقولوا؟ اذا ما عطانيش البنيه الداخليه الوشيعه نقطه وسطيه يعطيني طابق التضخيم تاع هذه الوشيعه. اذا لقيت غير مقحل واحد يتحكم في الوشيعه معناته التيار عنده اتجاه واحد من واش؟ من الفي سي سي جي ان دي. اذا واش نقولوا في هذه الحاله؟ كا واحد ماذا يساوي؟ اذا هنا كا واحد ماذا يساوي؟ واحد. صحيح زهرة. نورمالمون واضحين هذو جماعة، هذو ما يتبدلوا والو. ها احتمال الاول ها احتمال الثاني. الان وقتها نقولوا كا واحد يساوي اثنين. حرية. وقتها كا واحد يساوي اثنين من يكون ثنائي القطب. صحيتي ثنائي القطب. ما شاء الله عليك. اذا يا جماعة وقتها كا واحد تساوي اثنين كي يمد لك وشيعة مخدومة بهذا الشكل. نسألك سؤال، هل الوشيعة هذه فيها نقطة وسطية ولا ما فيهاش؟ معناتها التيار كيف عنده احتمال؟ عنده احتمال الاول يا جماعة. شوف من يبدأ من النقطة هذه ويمشي يسارا واحد، وعنده احتمال ثاني قاعد تبدل التيار يمشي من واش؟ من النقطة هذه ويروح يمينا. بما انه ما فيش نقطة وسطية ما حددتلوش اتجاه معناته التيار يقدر يمشي منا ويقدر يمشي منا. اذا هذه الوشيعة واش نسميوها؟ هل نسميها أحادية قطبية ولا ثنائية قطبية؟
ثنائية قطبية. صحيتو، بما انه ما فيهاش نقطه وسطيه معناتها هي تقدر تمشي يمين وتقدر تمشي يسار، اذا هذه واش نسميها وشيعه ثنائيه القطبيه. بما انه تيار عنده اتجاه الاول وعنده اتجاه الثاني، كواحد قداه يساوي واحد ولا اثنين؟ اثنين. صحيتو، اذا كواحد يساوي اثنين. هذه سهله اشبع. صحيح. شوف هنا عينك ميزانك، هنا كاينه نقطه وسطيه معناتها خير الواحد، معناتها التيار يمشي منه ويروح جياندي عنده اتجاه واحد. اما هذه التيار يمشي منه ويروح اليسار ولا يروح اليمين. صحيح. حتسالني سؤال زهره تقول لي يا استاذ ولو كان ما يعطيش البنيه الداخليه تاع الساكن هكا يعطيها لي بهذا الشكل، كيف نعرفها احاديه قطبيه ولا ثنائيه قطبيه؟ اذا هنا واش نشوفوا؟ طابق التضخيم. اذا يا جماعه ركزوا معايا مليح، طابق التضخيم تاع وشيعه ثنائيه القطبيه قد فيها الترانزستور؟ شوفوا 4. صحيتو، معناتها كذا كاين احتمال. شوفي معايا، احتمال اول يا يمشي التيار منا ويروح عبر مقحى الامبيان ومن بعدها وين يروح؟ يروح الوشيعه هذه يروح مقحى الامبيان ويروح جياندي هذه، التيار كيف يمشي هنايا؟ شوف يمشي نحو اليمين. وكاين احتمال ثاني واش هو؟ كلمه التيار منا يروح عبر هذا المقحل ومن بعدها يمشي بهذا الشكل ويروح جياندي، معناتها واش يولي؟ يسار. اذا واش راكم تلاحظوا هنايا؟ التيار يقدر يروح اليمين ويقدر يروح اليسار على حسب حالات المقاحل. صحيح، هذو المقاحل يمشوا مع بعض وهذو يمشوا مع بعض. صحيح، اذا كانوا هذو متشبعين هذو يكونوا مسدودين، واذا كانوا هذو متشبعين هذو يكونوا مسدودين، معناتها يمشوا بحرف اكس. صحيح، عن طريق ا وبي. اذا الار جمع الا تمد لها واحد والبي تمد لها صفر. الا 5 فولت والبي 0 فولت، معناتها يمشوا عكس بعضهم. كي تعود ا 5 فولت واش يصبح؟ هذا مشبع، نتبعوا هذا خط، وهذا مشبع. بما انه هذا مشبع هذا مشبع، التيار يمشي من هذا الشكل اوكي ويمشي نحو اليمين يروح جياندي. صحيح. واذا كانت بي 5 فولت او واش تساوي 0 فولت عكس بعضهم يا جماعه، كي تعود بي 5 فولت يصبح هذا مشبع. شوف هذا تبدلو 5 فولت وهذا تبدلو 5 فولت، يصبح هذا مشبع هذا مشبع. اذا التيار من يجي من في سي سي يروح عبر هذا المشبع ومن بعدها يمشي يسارا ومن بعدها مقحل ثاني يروح جياندي. اذا مجرد تلقاو 4 مقاحل وفي وسطهم وشيعه تحكم فيهم، اذا هذا طابق لا يخدموا ب4 مقاحل لكي يعكسوا التيار الوشيعه. اذا هنا هذا طابق هل هو الوشيعه احاديه قطبيه ولا وشيعه ثنائيه قطبيه؟ ثنائية قطبية. اذا كاثنين كواحد هنا يا جماعه واش يساوي؟ يساوي 2. صحيح، هذا هو الملخص تاع كواحد. ان شاء الله وصلتكم فكره. اوكي، حيث ا وبي يا جماعه متعاكسين. اذا مدت 5 فولت هذه تكون 0 فولت، واذا مدت ب 5 فولت هذه 0 فولت، وهذو المقاحل يمشوا عكس بعضهم. اذا كانوا هذو متشبعين هذو يكونوا مسدودين، واذا كانوا هذو متشبعين هذو يكونوا مسدودين. بيخلوا يا التيار راح في الاتجاه الاول يا التيار في الاتجاه الثاني. واضحه الفكره؟ واضح. الان كملنا كواحد يا جماعه. ان شاء الله باذن الله ما تزيدوش تسالوني، يعني فهم فيكم وتوغلت المخ تاعكم. اوكي، الان وين نروحوا يا جماعه؟ كاثنين معامل تشغيل ولا معامل تبديل؟ صحيتو. اذا يا جماعه كذلك عندنا احتمالين، كاثنين قادر يدي واحد وقادر يدي 2. يدي واحد اذا كان تشغيل متناظر ولا تبديل متناظر، ويدي 2 اذا كان تشغيل غير متناظر. استاذ ما فهمناش، دوك تفهموا مليح. اذا عندي احتمال اول واحتمال الثاني. صحيتو. نبدا احتمال اول. جماعه في الكاثنين كاين خطوات باش تخرجوا. اكثر خطوه يعطيها لكم في البكالوريا يعطيكم جدول تشغيل وشائع. حوريه هذه ال1 ال2 ال3 ال4 واش هم الوشائع، وهذه 1 2 3 4 نبضات. يا جماعه اسمحوا لي نورمالمون 4 هذه نبضه 1 نبضه 2 3 4 تاع اشاره الساعه. شو هي النبضه الاولى؟ قد غذيت وشيعه 1 0 0 0. هيا قد غذيت وشيعه اللي مثلها 1 مغذات اللي مثلها 0 غير مغذاه. قد غذيت وشيعه عدد واحدة في والنبضة الثانية قد غذيت وشيعة 2 واحدة، والنبضة الثالثة غذيت وشيعة واحدة، والنبضة الرابعة وشيعة واحدة. واش راكي تلاحظي؟ كل نبضة أغذي نفس عدد الوشائع ولا ماشي نفس عدد؟ نفس عدد الوشائع. بما أنه كل نبضة أغذي بما أنه كل نبضة أغذي نفس عدد الوشائع، هذا تشغيل ماذا يسمى؟ متناظر. يسمى تشغيل متناظر. زهرة نعطيك جدول واحد آخر، قول لي متناظر ولا غير متناظر؟ النبضة الأولى نغذي 2 وشائع، النبضة الثانية نغذي 2 وشائع، النبضة الثالثة نغذي 2 وشائع، والنبضة الرابعة نغذي 2 وشائع. هل هو متناظر ولا غير متناظر؟ متناظر. علاه؟ لأنه في كل نبضة نغذي 2. حورية نعطيك احتمال واحد آخر، قولي لي متناظر ولا غير متناظر؟ حورية
النبضة الأولى نغذي وشيعة، النبضة الثانية نغذي زوج، النبضة الثالثة نغذي وشيعة، والنبضة الرابعة نغذي زوج. هل هو متناظر ولا غير متناظر؟ هذا غير متناظر. معناتها الجدول تاع جماعة كي يمد لك الجدول لازم تدرسه. إذا واش نقولوا في هذه الحالة؟ نقول نلاحظ من خلال الجدول أنه في كل مرة نغذي نفس عدد الوشائع، أي في كل مرة نغذي وشيعتين إذا النوع تشغيل هو متناظر. هنا جماعة اسمحوا لي نغذي وشيعة واحدة، أنا كاتب واحد واحد واحد. أوكي واضحة هذه؟ نزيدو نمشيو. كاين الاحتمال الثاني، إذا كاثنين يا جماعة كيعود تشغيل متناظر، كاثنين يساوي واحد، إذا كان غير متناظر تساوي اثنين. بما أنه كل مرة نغذي نفس العدد الوشائع كاثنين يساوي واحد. كاينة حاجة واحدة أخرى جماعة هذه تركزوا عليها مليح. مصطلح خطوة كاملة. قد يجيكم في التمرين في البكالوريا يقول لك هذا المحرك يقدم خطوة كاملة. كي تشوف مصطلح خطوة كاملة وش معناتها تغذية متناظرة. وكي يقول لك اسمعوني مليح هذه، كي يقول لك المحرك يقدم نصف خطوة، كي يقول لك يقدم نصف خطوة معناتها غير متناظر. هذه وش معناتها جماعة كي تغذي كل مرة وشيعة يدور 90 درجة 90 درجة 90 درجة 90 درجة. لو كان تغذي زوج وشيعة وزوج وشيعة واش يولي متبابا؟ يولي هذا الدوار 90 درجة زيد يقسم على زوج يولي يدور 45 45 45 45 45. إذا المصطلح إذا مختصر مفيد خطوة كاملة مش معناتها تشغيل متناظر، نصف خطوة تشغيل غير متناظر. لكم بعد نكتبوها نصف خطوة منها. صحيح هذه كلمة مفتاحية. زيدوا جماعة كاين كذلك قادم ما يمدلكش الجدول وكلمة مفتاحية يعطيك دوائر تحكم تحقق تشغيل متناظر. حرية سجلات الإزاحة بالقلابات تعطي تشغيل متناظر ولا غير متناظر؟ متناظر. علاه جماعة خاش سجل إزاحة كي تمد واحد 3 أصفار من بعدها نبضة زوجة، الواحد يروح البيت الثاني، نبضة ثالثة يروح البيت الثالث رابع. اسكو كاش ما شفتوا سجل يكتب لك 001 ومن بعد يولي 2 وحدات ومن بعد 3 وحدات؟ ما كانش، كان غير سجل جونسون وهو غير متناظر. اذا واش نقولوا؟ وين نلقاو سجلات تتحكم في وشائع محرك خطوه خطوه، اذا واش نسميوها؟ تعطي تغذير، تعطي ماذا؟ تشغيل متناظر. السجل بالقلابات يعطي نمط تشغيل متناظر اذا كان 2 يساوي 1. زيدوا سجل شامل كذلك عبارة عن سجل إزاحة. سجل شامل بالدائرة مندمجة يعطي نمط تشغيل متناظر إذا كان 2 يساوي 1. وآخر حاجة زهرة SAA 1027 واش قلنا عليها؟ هي عبارة عن دائرة مندمجة. واش كاين في وسطها؟ سجلات إزاحة، صح ولا لا؟ معناتها تشغيل متناظر ولا غير متناظر؟ متناظر. صحيح. إذا نقول أن الدائرة المندمجة SA 1027 تعطي كذلك نمط تشغيل متناظر ك 2 يساوي 1. ونزيدوا ملاحظة أخرى، واش هي؟ هذه الدائرة المندمجة تحتوي على طابق التضخيم لوشيعة أحادي قطبية ك1 تاعها يساوي 1. جماعة هذه الدائرة المندمجة SA 1027 في البنية الداخلية تاعها فيها مقاحل تتمشي وشيعة أحادية القطبية، معناتها ك1 ماذا تساوي 1. هاني زدتها لكم هنا. إذا وين تمد لك SA 1027 ك1 وك2 في زوج يساوي 1 1. معناتها كي يمد لك SA 1027 يهنيك من ك1 وك2 في زوج يساوي 1 1. ك1 يساوي 1 معناتها وشيعة أحادية قطبية، وك2 يساوي 1 معناتها التشغيل تاعها اللي تمد لي متناظر لأنه البنية الداخلية تاعها فيها سجل. هذا كامل ك2 وش تكون 1. صحيح. الآن نروحوا عندهم سؤال وحده قالت لك باللي لو كان تعاود لي تاع القلابات والسجل الشامل. جماعة دوكم ما نضيعوش وقت نبداو ندخلوا داخليا. مختصر مفيد. السجلات والسجل الشامل تعطي تغذية متناظرة باسكو إزاحة متناظرة، تروح من قلب الأول تروح قلب ثاني، من بعد الواحد يروح قلب ثالث، من بعد واحد يروح قلب رابع، ومن بعد هذاك الواحد منطقي يرجع قلب واحد. معناتها الواحد يبقى ديما واحد، ما يزولوش 2 وحدات و3 وحدات. إذا المختصر مفيد يا جماعة بدون تعقيد. السجلات بصفة عامة سواء إزاحة يمين أو يسار، سواء السجل الشامل تغذية تاعها متناظرة ولا نمط تبديل متناظر إذا كان 2 وش يساوي 1. الآن نروحوا تغذية الغير متناظرة. زهرة، شوف يا زهرة، الواحد الاثنين الثلاثة الأربعة هما الوشائع، من 1 ل 8 هما النبضات. النبضة الأولى كدا غذيت وشيعة واحدة،
نبضة ثانية زوج، نبضة ثالثة وحدة، نبضة رابعة زوج، نبضة خامسة وحدة. هل التغذية متناظرة ولا غير متناظرة هذه؟ في هذا الجدول غير متناظر. صحيح. لو كان يبدل لكم جدول بهذا الشكل يا جماعة، كل ما نبضة ما عندهاش نفس عدد الوشائج نسميها تغذية غير متناظرة. إذا واش نكتبوا في هذه الحالة؟ نلاحظ من خلال الجدول أنه في كل مرة لا نغذي نفس عدد الوشائج، إذا نوع التشغيل هو غير متناظر. إذا كان 2 واش يساوي؟ يساوي 2. إذا كانت تغذية متناظرة ك2 يساوي 1. إذا كانت تغذية غير متناظرة ك2 واش يساوي؟ يساوي 2. ولا يا جماعة كما قلتها لكم ممكن يعطيك مصطلح نصف خطوة، كي يقول لك المحرك الدوار يعطي خطوة كاملة معناتها متناظر وك2 يساوي 1. كي يقول لك الدوار يعطي نصف خطوة معناتها ك2 تساوي 2، وهنا التشغيل غير متناظر. هذه كلمة مفتاحية. اوكي، واش مازالنا؟ مازالتنا هفوة. جماعة هذا واش هو؟ زهرة حورية. هذا السجل جونسون ولا ماشي جونسون؟ يشحن روحه صحيح، ويشحن روحه بالقيمة. ايوه جماعة سجل جونسون خي شفناه من قبل. لو كان نجيو نرسموا له الجدول، مرة الأولى يكونوا 4 أصفار، من بعدها 1 3 أصفار، من بعدها 2 وحدات 2 أصفار، من بعدها 3 وحدات. اسمعوني مليح، 3 وحدات 0، ومن بعدها 4 وحدات. إذا الوحدات المنطقية تتبدل ولا ما تتبدلش؟ كان مرة النبضة الأولى كان 1، نبضة زوج ولا 2 وحدات، نبضة 3 وحدات، ونبضة 4 وحدات. هل سجل جونسون يقدم تشغيل متناظر أم لا؟ لا. ايوه، اذا هنا شنو نقولوا؟ السجل جونسون لا يحقق تشغيل متناظر. اذا كل سجلات تعطي تشغيل متناظر باستثناء ماذا؟ سجل جونسون. هذا يا جماعه من بعد راكم كي تقراوا الملخص راكم تفهموا 100% متاكد صحيح. اذا اللي جاي من جهه منا ك2 تاعهم تساوي 1، واللي جاي منا ك2 تاعهم تساوي 2. اذا هذا بالنسبه ك2. هذا هما اللي واعرين عندكم. اما الام والبي ساهلين. هيا يا جماعه نروحوا اللي بعدها. كاينه ملاحظه. واش هي يا جماعه؟ شوفوا الملاحظه اللي كتبتها هنايا. واش قلت لكم؟ ملاحظه في الميكرو مراقب، ما حكيناش على ميكرو مراقب، والمبرمج الآلي يجب أن يرفق جدول تشغيل الوشائع أو يعطي لك كلمات مفتاحية. جماعة واش راني حاب نقول؟ لو كان يعطيك طابق تحكم عبارة عن مبرمج الآلي ولا ميكرو مراقب، لازم يمد لك جدول تشغيل، يمد لك كلمة مفتاحية، خطوة كاملة ونصف خطوة. صحيح. الميكرو مراقب ومبرمج الآلي راك تبرمجو داخليا، تقدر تبرمجو حتى داخليا. كي يبرمجو داخليا لازم يعطي لك جدول تشغيل، لازم يعطيك جدول تشغيل. إذا مد لك كل مرة نغذي نفس عدد الأطوار تشغيل متناظر ك2 يساوي 1. إذا مد لك جدول كل مرة نغذي طور ومن بعدها زوج ومن بعدها طور ومن بعدها زوج، تشغيل غير متناظر. ولا واش يقول لك؟ ميكرو مراقب يغذي يتحكم في متبع أبا حيث يعطي خطوة كاملة معناتها متناظر ك2 يساوي 1. ولا يقول لك الميكرو مراقب يتحكم في متبع أبا حيث دواره يدور بنصف خطوة معناتها ك2 غير متناظر. إذا الميكرو مراقب ولا بي ما تقدرش تعرف، لازم حتى يرفق لك يا جداول يا كلمات مفتاحية، نصف خطوة وخطوة كاملة. إذا جماعة هذا بالنسبة لك2. الآن نروحوا للام، عدد الأطوار. جماعة ركزوا معايا مليح، عدد الأطوار بسيطة جدا. إذا عدد الأطوار شوفوا معايا مليح. حورية هنا عطى لي بنية داخلية تاع الساكن ولا ما عطاهاليش؟ شو أستاذ؟ هنا عطى لي بنية داخلية تاع الساكن ولا ما عطاهاليش بنية داخلية؟ لا عطاهالي. صحيح. نقدر نحسب الوشيعة ولا ما نقدرش؟ واه. صحيتي. كيما هنا قدا كاينة وشيعة هنايا؟ 4. صحيتي 4. وهنا نقدر نعرف العدد الوشيعة ولا ما نقدرش؟ 4 ثاني. شكون قال لك 4؟ ممكن بالك هذه وهذه مع بعضهم وشيعة ثنائية قطبية، وهذه مع بعضهم وشيعة، صح ولا لا؟ وممكن هذه وهذه ما بيناتهم نقطة وسطية، معناتها هنا ممكن يكونوا 4 وممكن يكونوا 2. معناتها كي يمد لك المحرك خطوة ما تقدرش تعرف، لازم يمد لك بنية داخلية تاع الساكن هكا، لازم يعطيك بهذا الشكل. إذا كي مد لك بهذا الشكل تقدر تعرف. إذا بما أنه كاينة نقطة وسطية كل نصف ملف يعتبر طور. إذا كده كاين طور هنا. شوفوا معايا يا جماعة. إذا لما تكون وشيعة أحادية قطبية ذات نقطة وسطية كل نصف ملف يعتبر طور. إذا هاي نحسبه، هذا 1، هذه 2، هذه 3، وهذه 4. قد كاين هنا وشيعة، قد كاين طور 4. إذا هنا كل نصف ملف يحسب بطور، معناتها ماذا يساوي 4. واضحة الفكرة هذه؟
جماعة أحسن طريقة باه نحسبوا الوشائع، أحسن طريقة نحسبوها من طابق التضخيم، من طابق التضخيم نقدر نعرف عدد الوشائع وكي نشوفوا التمارين، كي نروحوا التمارين نعطيكم طريقة أبسط من هذه. هذه الأولى. ولو كان بدنا البنية الداخلية، هنا البنية الداخلية تاع الوشائع، هذه وشائع واش هي؟ ثنائية القطبية، هنا كدا كاينة وشائع يا جماعة؟ كاينين؟ هنايا هذو الوشائع واش هما؟ ثنائية القطبية، كدا كاين هنا وشيعة. اثنين. كاين اثنين صحيتو، إذا هنا تحسبوا اثنين، إذا واش نقولوا في هذه الحالة؟ لما تكون وشيعة ثنائية قطبية، إذا كدا كاينة وشيعة هنا كاين اثنين، إذا هنا واش نقولوا؟ ماذا يساوي؟ يساوي اثنين. جماعة سمحوا لي هنا. هنا كل هنا كل ملف يحسب طو، صحيح. اوكي واضحه الان؟ صحيتو. بعد ما كملنا عدد الوشائع، الان وش هي عدد الوشائع؟ الان نذهب الى بي، عدد الازواج الاقطاب المغناطيسيه. هيا يا جماعه نروحوا لبي، شوفوا معايا مليح. نعطيكم قدام محرك، المحرك الاول، المحرك الثاني، والمحرك الثالث. هيا حريه راح نسألك سؤال، كم يوجد عدد الأزواج الأقطاب هنا في المحرك الأول؟ 1. صحيتو، كاين زوج أقطاب ان و اس، وأنا واش قلت لك أزواج، بي واش معناتها أزواج؟ هنا كاين القطب الشمالي والقطب الجنوبي، معناتها زوج أقطاب، والبي واش يقصد بها؟ أزواج، شمالي مع جنوبي مع بعضهم واش يشكلوا؟ زوج. إذا بي هنا ماذا يساوي؟ إذا بي هنا ماذا يساوي؟ عدد الأقطاب يساوي 2، إذا بي ماذا يساوي؟ يساوي 1. صحيح. زهرة، المحرك الثاني قدا كاين قطب، احسبي لي اقطاب شماليه وجنوبيه. 4. معناتها عدد الاقطاب 4، وعدد الازواج قدا يولوا؟ 2. صحيت. جماعه زوج شماليه وزوج جنوبيه مع بعضهم واش يولوا؟ زوجين. اذا هنا واش نقولوا؟ عدد الاقطاب يساوي 4 والبي تساوي 2، معناتها عدد الاقطاب اقسم على 2 تلقى الازواج. حريه، روحوا للمحرك الاخير، قدا كاين قطب هنا، احسبيهم. 8. صحيتو، معناتها 4 شماليه و4 جنوبيه مع بعضهم واش يشكلوا لي؟ قدا زوج؟ 4. اذا هنا واش نقولوا؟ عدد الاقطاب يساوي 8، عدد الازواج يساوي 4. اذا جماعه هذا هو الملخص تاع محرك خطوه بخطوه.